شو يلا بنبلش درس؟ نروق هلا مشغول على التليفون، روق شوي. ما لا لازم نبلش درس، عنا فينالات وهيك. جورج حل عني شوي، روق. لك شو بك يا زلمة، بدنا نبلش درس بكره. شو بك يا زلمة؟ ليك جورج، إذا بعد تحكي شيء بقوم. سامع شو عم اقول لك؟ انت يا عنا فينالات. ليك لحظة شوي، هالحكي ما بتعيده لأنك أنت إذا بتعيده خلص ما تعيده بس. بدي أعيده، ما عنا فينالات مش مجبور. حلان. ليك تا شاطر يا بلال.